تخيل كده معايا إن حب الفضول واستكشاف أماكن جديدة كان سبب رئيسي في اختفاء عدد كبير جدا من الأشخاص حول العالم. الشاب الأمريكي إيفرايت روس كان واحد من الأشخاص دي، وده كان فنان وشاعر بيحب دايما يعيش في عزلة بعيد عن كل الناس. أكتر حاجة كان مغرم بيها اكتشاف أماكن جديدة محدش سمع عنها قبل كده. في يوم من الأيام اتفق مع اتنين من أصدقائه يطلعوا رحلة لصحراء يوتا، ودي موجودة في الجنوب الغربي من أمريكا. المهم كان هدف الرحلة إنهم يستكشفوا الصحراء ويجمعوا معلومات جديدة عنها، وقرروا إنهم هيقعدوا 4 شهور هناك. بعد ما وقت الرحلة انتهى والكل انتظر رجوعهم، للأسف محدش فيهم ظهر مرة تانية. الغريب إن الشرطة بعتت أو أرسلت حملات استكشافية للبحث عنهم في كل مكان، لكن كل ده من غير أي فايدة، ولا حتى عثروا على أي رفات تدل على وفاتهم. في النهاية اتهموا بعض القبائل اللي بتعيش في الصحراء إن هم السبب ورا موتهم، أو حتى يعني يعرفوا مكانهم أو الأحداث اللي حصلت معاهم. لكن طبعا أدلة الاتهام ما كانتش كافية، وفضل البحث عنهم مستمر لفترة طويلة لحد ما في النهاية قفلوا القضية بتاعتهم. لو عجبك الفيديو اضغط لايك واشترك في القناة وتابع كل جديد أنا بقدمه. رأيك بيفرق معايا جدا في التعليقات. وآخر حاجة بس شارك المحتوى علشان القناة تكبر بيك وأقدر استمر معاك الفترة اللي جاية. سلام.